خاوتي العزاز، حنا ما نديرو لا حار لا زعيتره لا راه لا حتى حاجه. عليكم خاوتي العزاز، مساء الخير، مساء الانوار، مساء البركات. كما وعدناكم الحمد لله كنا كي وفقنا ربي باش نديروا لكم الحرش، bien sûr راح نديروا لكم الحرش. كما راكم تشوفوا اليوم عندنا اللحم تاعنا نتوم، الله يبارك، يعني كي نقول لكم نتوم يعني عاصي. اليوم من عندنا اللحم تاع البلاد اللي لو تشوفوا يا اخو، شوفوا la qualité نتاع البلاد نتاعنا، اللحم يعني يكون en bonne qualité بدون منافس، هذه مفروغ منها. بسم الله ما شاء الله، تشوفوا القسم تاعنا يكون حوالي 300 شخص لهنايا. بسم الله، واش عندنا les ingrédients تاعنا؟ bien sûr راح يكون عندنا الزيت، راح يكون عندنا البصل، bien sûr راح يكون عندنا الملح، راح يكون عندنا راس الحانوت، راح يكون عندنا الفلفل الكحل، راح يكون عندنا الكمون. بسم الله ما شاء الله، راح يكون عندنا قرفه عيدان، عندنا سمن طحنا. بسم الله، كل حاجة بالطبع. donc كيما راكم تشوفوا نبداو الحرش تاعنا. خويا العزيز بني نبداو الزيت. خوتي العزاز، بسم الله ما شاء الله، نديروا حوالي ريتل ريتل ونصف نتاع الزيت، bien sûr باش يجينا حاجة ما شاء الله. نروحوا خوتي العزاز les épices، راس الحانوت اختياري خوتي العزاز، انا نديرو باش يعطينا بنه، bien sûr هذا ما كان، ما نكثرش كيما راكم تشوفوا. بسم الله ما شاء الله، donc نروحوا خوتي العزاز الفلفل الكحل تاعها. خوتي العزاز، انا ما نكثرش الفلفل الكحل، toujours ندير غير كمية برك يعني باش يبن، bien sûr parce que الناس عندها الكور وعندها صوالح، donc الفلفل الكحل نديروه يعني حاجة قليله. donc كيما نديرو الكمون خوتي، بسم الله، نديرو كمية تاع الكمون تاعنا وما نكثروش الكمون خوتي، parce que كي نكثروا الكمون راح يقطع لنا بالمروري. donc ثاني نزيدو قرفه عيدان. خوتي العزاز، عندنا ثلاث مطارق برك نديروها في القرفه عيدان. نزيدو خوتي العزاز نديروها السمن، دنيهم خويا باش يشوفوا شحال الكمية تاع السمن تاعنا. voilà، واحدة وشوية، هذا هو. بسم الله، نزيدو نجو للملح. خوتي العزاز، الملح donc تولي ب l'expérience، الملح تاعنا كيفاش نديرو؟ donc حنا par expérience ولينا نديرو، هي من الاحسن نديرو شوية من السوس وزيدوا الملح خير من اللي يديروا بزياده. بسم الله، وريدو على حساب اليد. انا donc عندي l'expérience تاعي، شحال ندير؟ ندير هكذايا زوج وشويه، هذا معنا. بسم الله، نزيدو نجو الثوم. خاوتي العزاز، يعني وين الثوم تاعنا يحب الثوم، bien sûr نديرو له الثوم نتاعنا. بسم الله، عندنا ملعقه، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. كما راكم تشوفون الثوم نتاعنا، بسم الله ما شاء الله، صدقني لهم نديرو البصل. دائما قولوا بسم الله خاوتي. voilà، كما راكم تشوفوا خاوتي، بعد ما درنا les épices تاعنا، درنا البصل تاعنا، درنا السمن تاعنا، درنا الزيت تاعنا، درنا كلش. كون كي تشوفوا يا نصرو نخلطوهم، نعاودو نولوا نشوفوا كيفاش راهم طابوا. voilà خويا نصرو تفضل وريهم بعد ما خرجناه. خاوتي العزاز، كيما راكم تشوفوا المتوم تاعنا، donc هذا هو الحرج نتاع المتوم اللي نديروه، يخرج لنا خاوتي كيف نقول لكم بالنحسل بالنحسل. خاوتي العزاز، حنا ما نديرو لا حار لا زعيتره لا راه لا حتى حاجه. كي تقول متوم عاصمي، هذا متوم عاصمي خويا العزيز. donc الرند على الرند على ما نديروش parce que يندار في les pâtes ويندار في ال four. الزعيتره ما نديروهاش parce que تهرب لنا ال goût تاع اللحم. donc اللحم تاع بلادنا ما يدومونديش حاجة، donc حاجة خارجه على tradition، bien sûr خوتي العزاز. donc هذا هو متوم عاصمي. قلنا لكم les ingrédients زيادة ما نديروهم. مرحبا بكم كامل خوتي خياتي، قلت لكم دائما اتصلوا بنا في الرقم 077 05 78 34. ان شاء الله تكونوا استفدتوا، وخوتي العزاز اي يعني انتقاد بنا رانا قابلين. نقول لكم مرحبا بكم والسلام.